عليكم خوتي، رانا في سيدي خليل، ربي يبارك. لقينا هالاله هذه راك مخترعها انت، ربي يبارك، ها مخترعها هو. هذه طوموبيل بلا كادر. هيا خلينا، كيف حتى جاتك الفكرة هكا؟ والله انسان عزيز واللي قال لي ما تخدمهاش خدمت. انا من 2019 وانا نخطط. ودركا كيف هذا؟ وش موتور تاع ماء ولا وش هذا؟ تاع moto. هاي ربي يبارك، روح ترى démarrer بها، روح. دوك تشوفوا خاوتي قدامكم. ها والله غير ربي يبارك، ما شاء الله خاوتي. هاي ربي يبارك في سيدي خليل، راكم تشوفوا خاوتي او جاي يمشي بها. هاي تبراكي normal يا اخي. هاي روح ترى، هاي ربي يبارك قدامكم. صح معليش، تقدر دير لها كادر هذه نهار اخر ياك. هاي ربي يبارك، هنا suspension، كاينه suspension. ها هذا كل من راسك، ما كانش حاجة هكا. اه وحتى فورجات تاع البسكلات. إيه مخدومة غير من البسكلاتات والفورجات قداه ضربت باش خدمت هذه؟ قداه ضربت باش خدمتها؟ خدمت العام اللي فات، قعدت فيها تقريبا شهرين انا وعمي حكيم. بعد كملت انا وعمي باشمع. فهمتك فهمتك، ايه ربي يبارك ما شاء الله. هيا دوك نديروا مسابقه. هاي هاي قدامكم اخوتي، اللي حاب يجي يشوفها يجي سيدي خليل.